السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير. كما كنقول لكم ديما، فترة الصيف فترة استراحه، pause نفسو حنا وليداتنا ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى كاع الناس هما وكاع الوليدات وكاع او يعني les parents كلهم يكونوا في هذه الفتره، فترة استراحه. واللي ما شادش congé، مرة مرة خطف نهير ما فيها باس، واخا غير نهير في الشهر ما فيها باس. عطا الله البلايص فين يخرج الواحد، فين يمشي. تنقول لكم دائما المتنفس راه ماشي هو غير la piscine ولا ال plage ولا، يعني عطا الله المتنفسات فين يمشيو الناس. هنايا انا تنوريكم هاد ال piscine هذا، من هنا كيبان لكم راه هو الواد، ومن هنا تيبان لكم راه هو البلاج، راه هي مهديه، يعني راه جا في ال centre. ها هو اللي بغى يمشي لداك ال vue، كاينين يعني كاين المناظر جميلة بزاف بزاف كاع، يعني كلشي قريب لك هنايا. هنا ال piscine كاين حداه قريب للواد فين تمشي، هنا فين طلعه ديال قصر مولاي اسماعيل رانا زوميت عليها. تما ملي كتكون ديك الهبطه تما كاين واحد الجليسه زوينة رائعه، عاوتاني واحد ال vue روعه روعه روعه، يعني اللي تبغي تجلس هي وليداتها ومول الدار ودي معها ال goûter ديالها ولا طويجين هكا، واحد ال vue رائع، واحد المنظر روعه، وواحد الغربي وواحد الهواء زوين زوين بزاف كاع تما ومبرده. مهم انا كنشارك معكم يعني بعض البلايص اللي تقدروا تمشيو ليهم وتشوفوهم وتستمتعوا بهم. هنايا راه كاين هذا piscine واحد اخر شاد على هاد الكنز اكوابيرا، هذاك راه هو piscine واحد اخر. هذاك ما فيهش les toboggans، ما فيهش l'aqua، ماشي aquapark، مهم غير piscine عادي، وتا هو فيه restaurant. هادي واعرة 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 واعره. انا مهم ما قدرتش نلعب فيها، ما قدرتش نطلع ليها، حيت شوفوا فين واقفه، شوفوا فين واقفة السيدة غادي تهبط البنت، يعني شوفوا على قد داك العلو غادي تهبط واقفه، ولكن هي متكيه ولكن غتهبط واقفه. انا ما تنقدرش على هذاك المرتفعات بزاف، واخا لعبت فيهم كاملين sauf هادي جاتني صعيبه. المهم انا لعبت فيهم كاملين كاملين بصح، ولكن هذيك ما عرفتش علاش ما قدرتش، شنو الخوف ما عرفتش. المهم هنايا كاينين هاد الزرقاء، كاينه هذيك ال rose كتقدر زويونه حتى هي بزاف، كاينه هذيك الاخرى فيها بحال فيها فوندو كتهبط في ال piscine راه غارق، هذيك اللي كدور وجاية مغطيه. مهم كنتمنى الفيديو ينال الاستحسان ديالكم وتزوروا هاد البلايص اللي بصح بصح زوينين. المهم كاين واحد الفرق، يعني كاين فرق ما بين سميتو في الاثمنه ما بين الويفز وما بين كنز بارك، كنز اكوا بيرات، كاين فرق بيناتهم في الاثمنه. ال pack ديال الويفز، قلت لكم ال pack ديال الويفز ديال les parents ديال 5 د الناس، الوالدين وجوج adultes وثلاثة ديال الصغار، 3 ديال les enfants و 2 adultes، داير 780 درهم، 780. وهذا ديال كنز اكوابيرات داير اكوابيرا داير 550، 550، ولكن 2 adultes و 2 enfants، يعني جوج كبار وجوج صغار. المهم انا خليت لكم رانا صورت لكم الاثمنه ديال هاد كنز اللي في مهديه، وديال الويفز رانا تنحطها لكم في فيديو اخر ان شاء الله. دابا نحط لكم الثمن ونحط لكم الطابلو نيشان ديالهم. ها هما هادو اللي قلت لكم زوينين، هادي اللي فيها الزرق والصفر حتى هي زوينة، كيمشيو فيها كيلعبوا فيها كيف ب les bouées. كاين ال bouée ديال جوج الناس كيطلع واحد القدام واحد اللور، وكاين اللي كتبغي ديال individuel ديال بوحدو سياخذ ال individuel بوحدو. هادي اللي قلت لكم عالية، انا ما قدرتش عليها حيت جاية ديك الهبطه، جاية هبطه مجهده يعني الا كانت واحد يعني كنتي هابط بواحد ال vitesse راه تتلاح. هذاك ال trou، هذاك اللي داير الشكل ديال القادوس اللي فيه الخضر والبيج، هذاك حتى هو زوين، ولكن هو فيه الظلام ظلام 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 ديال بصح. واحد، ولكن متعه، كاين فيها المتعه، كاينه واحد المتعة زويونه. مهم كاينه واحد l'animation مهم ديال ال Waves ماشي هي ديال كنز. مهم هذا كان واحد الفرق كبير. في سميتو في كنز دايرين دي جي، في ال Waves تيديروا دايرين يعني ال groupe كله complet وكي animer كي زعما كينشطوا بصح بزايد على ديال المهديه. مهم كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. وحقا بالنسبة لل restaurant كاينين يعني تقريبا الاثمنه راه نفسهم ديال برا، يعني في الماكلة ما يقولش شي واحد لا الماكلة ديالهم غالية ولا، وهي اللي باغية اللي غي consommer الماكلة في الزنقة هو نفس الماكلة اللي غي consommer ها تما. وكاينين اللي ما تيقدروش، الاغلب الناس راه ما تيقدروش، يعني كيمشيو حتى كيرجعوا لديورهم وكياكلوا. يعني الا كانت شي حاجة خفيفة راه كاينين les biscuits، كاينين العواصر، كاين كلشي تما كاينات، يعني اللي تيبغي شي حاجة خفيفة راه تيديرها تياخذها. كاينين بلايص ديال الوليدات الصغار بزاف بزاف بزاف، يعني كتهناي على وليداتك يلعبوا بخاطرهم وانتيا انتي تستمتعي في خاطرك. يعني بغيتي تعومي كنتي كتعومي راكي غادا تعومي في خاطرك ومهنيه على وليداتك، يعني ما كاينش الغرق، ما كاينش شي بلايص غارقين اللي غادي تخافي عليهم. وكاينين les maîtres nageurs اللي كيردوا حتى هما البال مع الوليدات، وكاينين يعني بلايص بزاف اللي تيبدلوا فيهم يلعبوا فيهم. هاد البلايص حتى هما ديال الوليدات الصغار. وواحد البلاصة واحدة اخرى كنت درت فيديو ولكن مع فيه كان اكتظاظ فيه بزاف بزاف بزاف، يعني ما قدرتش ن publier، يعني حيدته حيت كان فيه الزحام مع الوليدات بزاف ومعاهم والديهم وهذا، يعني ما قدرتش ن publier احتراما للوالدين. يعني حتى انايا تنبغي نكون في راحتي مع وليداتي، ما نبغيش شي حد اللي يصورني، يعني نقرب عليا ويصورني. اما هكا يعني بعيد بعيد ماشي مشكل. كاينين بزاف ديال كيما قلت لكم من البلايصات اللي كيستمتعوا فيهم، اللي استمتعوا فيهم ماشي كيستمتعوا فيهم بصح الوليدات الصغار. وكنتمنى الله يسهل على الجميع يا ربي، اللي عنده اللي ما عندوش يوصل يمشي لكاع البلايصات اللي باغي يفرح وليداتو ويفرح راسو فيهم. والله يسهل على الجميع. وكنتمنى لكم عطله سعيدة. ودابا نشارك معكم فيديوهات اخرين ان شاء الله. كان عندي مشكل ديال التليفون، بغيت ن lancer لكم بزاف ديال les vidéos، ولكن المشكل كان عندي ديال التليفون كيت bloqua ليا. المهم راه عندي les vidéos ودابا ن lancer هم لكم ان شاء الله. هذا الشكل ديال ال bateau كاين بحال l'aquaparc ديال طنجه، حتى هو فيه هذا ديال ال bateau، ولكن ديال طنجه زايد بزاف. مهم كل مرة غادي نشارك معكم فيديو. قلت لكم انا عندي بزاف د الفيديوهات رانا مازال ما lancé تهمش لكم ان شاء الله. تجي غير يجوني الفرص وغادي نبدا ن lancer الفيديوهات ديالي، وان شاء الله يكون خير. وخليت لكم الراحة ونتلاقاو في ملتقانا في فيديو اخر ان شاء الله، وعطله سعيدة.